جماد بحرف الزاء. زربه، زربه. وين وين غايب علي يومين. اللي لقطه. اسم ولد بحرف الجيم. جمال، جمال. ها. من هو؟ انت متاخر عندك. عقيل، عقيل. وحق شريفه بنت الحسن، اسم وحق ام البنين. اسم بدون؟ نبات بحرف الجيم. جرجير، جمله، نمله. انت ما عندك غير الجيم وراح اجيجك بالنهار. ما تقولي ما هو الشكو يعني. اسم بنيه بحرف الباء. مو قلت شبعت. بابل، بهاء، لا. اسم حشرة بحرف الباء. بقه. بقى شنو؟ بق بق، خذت النقطة. غير هو قالها، غير هو قال بقه، هو قال، انا قلت بق. لا تغيب.